السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا كل يوم بالقاسح، كل يوم بجديد، كل يوم سلعة جديدة، كل يوم arrivage جديد هنا بمحل أثاث ثقة. خويا عبدو ورانا جايين. محل اثاث ثقة المعروف راهو متواجد بالقليعة ولي تيبازا حي كركوبة بجوار مخبر تحاليل الدم. كما قال لكم الاخ عبدو خوتنا رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبه القليعه ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. اليوم جبنا لكم الفخامة، اليوم جبنا لكم القوة، جبنا لكم صالون عصري بزاف خوتنا تحت اسم الامبراطور. le salon امبراطور خوتنا راهو toujours disponible هنا بمحل اثاث ثقة خوتنا. هذه الخدمة تاعو هايلة بزاف. le salon هذا قد ما نحكي لكم عليه خوتنا قليل. le salon هايل بزاف خوتنا. خويا عبدو direct نورو لهم banquette تاع une place خوتنا. تشوفوا هذه ال banquette تاع une place هاي مخدومة كامل en bois hêtre خوتنا. la finition خويا عبدو وري لهم la finition. هذا le salon خوتنا راه مصنوع كامل en bois hêtre، يعني من ساسو لراسو من تحت للفوق راهو كامل en bois hêtre خوتنا. même هنا راه مصنوع كامل en bois hêtre لداخل، يعني la finition الله يبارك خوتنا. والقماش تاعو راهو بال anti-tache. كي نقول لكم بال anti-tache معناتها اي tache غير ب lingette وتنحى. ال matelas راهي في ال D30 خوتنا. هاد le salon ولا هاد ال banquette فيها قاعدة الله يبارك خوتنا، قاعدة ما شاء الله خوتنا. le salon هايل بزاف. même خوتنا، même الفصاله تاعو، même الخياطة تاعو خوتنا الله يبارك. هنا راه بالقفالي لداخل، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك. نروحوا نشوفوا ال banquette تاع 3 places راهي مخدومة بطريقة جميلة وجميلة جدا. عبدو نوروا لهم هاد le motif، حاجة الله يبارك. هذا مصنوع، هاد ال accoudoir مصنوع كامل en bois hêtre خوتنا. شوفوا كيفاش راهو مخدوم، كيفاش راهو مصمم خوتنا. التصميم تاعو هايل بزاف. و les pieds من تحت راهم كامل en bois hêtre خوتنا، راهم كامل en bois hêtre. le salon الامبراطور خوتنا ال matelas تاعو toujours في ال D30، toujours خوتنا matelas في ال D30، يعني الكثافة 30. خدمة الله يبارك خوتنا. وشوفوا هذا ال motif، شوفوا هذا ال motif خوتنا اللي راهو في المقعده يتبع ال motif اللي راهو في المخدة. حاجة الله يبارك خوتنا. même la couleur تاعو في الباج هايلة بزاف. نروحوا نشوفوا ال banquette تاع deux places. ال banquette تاع deux places خوتنا كيما ال banquette تاع 3 places. عندكم هاد les accoudoirs en bois hêtre خوتنا، les pieds راهم en bois hêtre. عندكم المقعده ولا ال matelas راهي بال D30، وعندكم الهيكل الداخلي تاع le salon خوتنا راهو كامل en bois rouge، soit في ال banquette تاع 3 places ولا ال banquette تاع 2 places خوتنا. كيما كنت نقول لكم الهيكل الداخلي تاع le salon راهو كامل en bois rouge، sauf هاد les deux banquettes تاع une place اللي راهم كامل en bois hêtre خوتنا. معناتها le salon تاعكم راهو صحيح بزاف. فيما يخص الالوان، الالوان راهي متوفرة بكثرة. دائما نقول لكم ونعاود لكم الوان راهي متوفرة بكثرة في محل اثاث ثقة. عندنا ما يقارب 25 لون خوتنا. خوتي العزاز حتى les jetés تاعو وفرنا لكم فيهم الالوان، وفرنا لكم فيهم الالوان خوتنا. شوفوا هذا الريش على حساب طلبية، اللون على حساب طلبية، تحبوا في الباج في ال gris في ال marron في الاحمر في الابيض في الاخضر في الاصفر كيما تحبوا انتوما خوتنا. دوكا نروحوا للسعر تاع le salon. السعر تاع le salon راهو 26 مليون 800، 26 مليون و800 بالنقل ل 58 ولاية خوتنا. شوفوا هذا السعر ما تلقاوه غير عند محل اثاث ثقة. هذا le salon راه يسوى تقريبا 30 مليون خوتنا، راه يسوى في المحلات الاخرى يعني مقدار 30 مليون. هنا عند محل الثقة راهو ب 26 مليون و800 برك. اللي حاب يحجز ولا يستفسر راهم كاين ارقام راهم في الاطار الاحمر، يتصل بينا خويا عبدو رانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.